Salam alaikum. Donc aujourd'hui, بغيت نهضر على هذا لو سوجي ديال البويكوت. دونك سور البويكوت شنو واقع بان الناس كيبويكوتيو لهاد لا سوسيتي افريقيا كيبويكوتيو سيدي علي و سونترال. تري بيان. باش نكون غابيد، انا شنو كنلقى بوزيتيف في هذا البويكوت؟ كنلقى لي بوزيتيف في هذا البويكوت بان بور لا بروميير فوا اللي انا سي في بليزير سي كو المغاربه متفقين على شي حاجه، كيتفقوا متفقين باغيين يناضلوا كيتجمعوا باغيين يديروا واحد لو بوا يبينوا بان الشركه والباترون الشركه وهذا بان حنا موجودين وغنضربوا وغادي نديروا هاد النفس اللي عند المغاربه صافي بليزير، هاد الجهد اللي عندهم صافي بليزير. دونك مزيان، هاد القضيه هي الاولى، انا سا مو في بليزير وانا معاهم في هاد القضيه. تاني حاجه هي كيفكروا المصلحه ديال المجتمع، تيقولوا حنا الحليب الا تزاد الاخر غدا غيتزاد شي حاجه اخرى، بعد غدا تزاد شي حاجه، الا ما درناش الحد لهاد الشيء راه ما عرفناش هادشي فين غيوصل. دونك خصنا نزيرو شويه، متفقين حتى هي القضيه مزيان، وباغيين يديروا واحد الكونتر بوا باش يبينوا بان اوجودي كاين واحد ليكيليبر اخويا. تري بيان. انا اش كنصح لكم؟ كنصح انا في هاد الحالات اش كيوقع، هي خص بنادم يدير واحد لاسوسياسيون. انا جو بونس كو كاينين دي اسوسياسيون في المغرب، ديال لاسوسياسيون دو بروتيكسيون ديال لي كونسوماتور، لي حمايه المستهلكين. هاد لي اسوسياسيون المشكل عندنا في المغرب سي كو جو بونس كو كاينين ولكن واقيلا ضعاف، باسكو في فرنسا وفي لي زيتازوني في دوت بيي اي سون بويسونت تقال. دابا في ميريكان دايرين واحد لاسوسياسيون راه فيها ما عرفت شحال من الميليي ديال بيرسون، عندهم المحامين ديالهم. شنو هي الخدمه ديال المحامين؟ عندهم شي 30 ولا 40 محامي، خدمته هي يمشي للسوبر مارشي الصباح، كيمشي للسوبر مارشي كيدفع الكادي، كيشري الماء، يشري الحليب، يشري الزيت، يشري كلشي، ومن بعد كيبدا يحسب. دابا هذاك شد فيه شي انغريديون، كيقلب واش هذاك الانغريديون فيه، كيقول ليه راه كاين جوج لتر، كيقلب الا كاين جوج لتر فيه، اللي يلقاه ما مكات كيمشي يدعيهم وكيربحوا، ومن بعد دوك الفلوس كيرجعوا، وهي الكره كدور. حتى الشركات كيحداو راسهم، وبنادم راه جامع راسو، ماشي كل مره غادي ينوضوا هذا زاد علاش هذا زاد علاش هذا نقص علاش. دونك انا بالنسبه لي الحل لهذا البويكوت جينيرالمون هي تكون واحد دي اسوسياسيون يكونوا تقال وبيسون باش يديروا هاد القضيه مزيان. هذه من جهه اخرى بغيت نشوف انايا من ناحيه كيفاش الباترونات ديال هاد الشركات كيشوفوا هاد الحاله. خص تفهموا واحد القضيه، بان الباترونات ديال الشركه كتشوف بنادم كيشوفهم بانهم انا مزبال الفلوس وطاغيين وداصرين وكيديروا ما بغاو وكيديروا الفلوس على ظهر الناس. هذا هو العالم اللي كنعيشوا فيه اليوم. هذا العالم اللي كنعيشوا فيه اليوم سي ان موند كابيتاليستيك. فهمتي؟ حنا ما عايشينش في الكومونيزم. الشركات دابا حنا غاديين، الشركات خصها تكون تربح فلوس كثر، خصها خصها هادي الوقت اللي كاين في العالم كاين، خصها تربح فلوس كثر، خصها تحسن لي مارج ديالها، خصها دير هادي. مالوغوزمون هاد المشكل بصح كيوقعوا مشاكل ديال الناس ديال الشركات اللي كيشدوا، الشركات اللي كيحلوا، بنادم كيخرج بنادم كيدخل. هاد الوقت ولات بحال هكا ديال التبديل، ما بقاش شي واحد غيريح في شي شركه ويبقى فيها تيموت، هادشي ما بقاش. دونك التبدال والشونجمون ولا والا بدا، ولا زعما هادشي كيفاش ولات الوقت، ما نبقاوش نضاربوا. ما كاينش اللي غيدخل شي شركه يبقى يدوز في حياته كامل. دونك لا سوسيتي غنمسكهم، هو حر براسو. فهمتيني؟ هو كيبيع الحليب، كاين 70,000 واحد كيبيع الحليب، يشري الحليب بلاصه اخرى، صافي هو بغى يدير حتى ب 10 دراهم دبر راسو. فهمتي شغلو؟ واش ما عندي فين نشري بلاصه اخرى، نشري بلاصه اخرى. حيت هو حتى هو اللي عنده شركه مكلوش ما يسمعش المارشي اش كيقول ليه. المارشي راه هو اللي كيحكم عليه. راه بصح دابا بهادشي اللي داروا المغاربه راه غيضرهم، راه غادي يقصحهم. ومزيان زعما باش حتى شي واحد، حتى الشركه كتجمع راسها ودير بحساب ودير وتقاد المسائل. دونك هادشي مزيان. المشكل ديال هاد الباترون ديال الشركات في هاد الظروف ديال البويكوت اللي بقى فيه الحال انا شويه من ناحيه الهضره، سي لا مانيير دو بارل. السيد فهمتيني اللي عنده مدير وداك الشيء عنده واحد المسؤوليه، لا في الهضره لا في المعنى لا هذا. ماشي غادي نشد بنادم اللي ما عجبو الحال لوي ليه يديه، واللي ما عجبو الحال يضرب راسو. راه ما يمكنش.
فهمتيني. دوك هاد الله يرضي عليكم، انا تنقول هاد الناس لي ريسبونسابل عندكم واحد المسؤوليه بيداغوجيك، تفسروا الناس، تهضروا معاهم بوايد، تفهموهم، حيت شوف مغربي خصو يتفهم، خصك تفسر ليه وتقول ليه ويفهم. فهمتي داكور. دونك هادي من جهه. دونك هادشي اللي كنبغي ندير، هاد لو بوين لي ريسبونسابل الله يرضي عليكم، كونوا شويه بيداغوجيك، فسروا. بنادم كيما قلتي بنادم ماشي حيوانات. دونك بنادم نهضروا معاه سي فري سي با فاسيل في المغرب، راه ماشي ساهل باش كتهضر مع بنادم سي با فاسيل، ولكن الواحد يدير جهده، بعدا كل واحد يدير جهده من جهته. من ناحيه لي زوفري، لي زوفري شنو نقول لك دابا، كما قلت لكم دابا هاد الوقت غتولي تبدل، خاصك غتولي من شركه لشركه، الوقت غتبدل ومزيان. كاين شي واحد كيشوفها مزيان، كاين شي واحد كيشوفها خايبه، و سي نورمال. المشكل ديال الخدامه شنو اللي مرضتهم الحياه ديالهم. والله يكون في العوان، السيد عنده صالح ترونكيل، كيوصل في الاخر ديال الشهر ضابط المسائل ديالو، مقاتل مع الوقت، كيتسلف، عنده كريديات وداكشي، كتجي اليوم ولا غدا كتقول لي بق، راه بصح عنده مشكل. السيد عنده مشكل، وحنا في المغرب عندنا مشكل كبير مع الفلوس. الا ما دخلش السيد الفلوس لدارو راه عنده بروبليم. دونك عنده القرايه، عنده والحاجه كدوز وما كاينش العوين. الله يكون في العوان. زعما المشكل ديالو هو لا سيكوريتي ما عندوش. وثاني حاجه بان الخدام كيحس ديما بالحقره، ديما هو محقور. وكاين واحد الكلام انا اللي كنسمعو بزاف، وكل واحد تيقول لك دابا كتسمع شو، انا هذيك الشركه طلعت على داري. واو، الشركه كلها طلعت على دارك، متفق معك، ضرب شي تماره. المشكل ضرب شي تماره، راه خدمتي خلصوك الناس. علاش هذا الكونسيبت ديال ضرب تماره؟ ما تضربش تماره اخرى. واش جبت قلت لك ضرب تماره؟ خدم. انا كنطلب منك تخدم، ماشي تضرب تماره. كنطلب منك شي واحد اللي كان انا تطلب منك تخدم. مي الله يكون في العوان الناس، الله يكون لهم في العوان. انا ما عنديش مشكل، القضيه كنتفهمها، حيت الظروف صعيبه ولا سوسيتي صعيبه، كدير لك لا بريسيون بزاف. الا ما كنتيش خدام كتكون مدلول، كتكون محقور، كتزيد داكشي ديجا انت المغربي كيحس راسو محقور، فاش كيقسم الخدمه كيزيد يحس راسو محقور وما كيتقاداش هادشي. دونك هاد القضيه اللي كنقول لكم حتى الناس توكلوا على الله. راه ماشي الا تشدات باب ما غتحلش باب اخرى. ماشي ديال هاد الناس غتلقاو معاهم حل ما تلقاوش معاهم حل، راه ربي غيسهل. الواحد يشوف حياته، ما يشوفهاش قد نيفو، يشوفها بعيده صافي. الدنيا هادي تيجي دابا شي مرات كتكون ساكن في شي دار كاري، تيجي مول الدار تيقول لك انا بغيت الدار، واش غتبقى تعكس معاه الدار معاه؟ صافي هادي الدنيا كتبدل من هنا لهنا، كديك من حاجه لحاجه. ما عليناش. المشكل عاوتاني اللي كاين اخر، دونك هادشي ديال البويكوت انا متفق معاه ومزيان هادشي. المشكل اللي عندي اوسي لوط بروبليم سي هادشي اللي كنشوف في لي فيديو. شي لي فيديو لي بلو روغاردي في يوتيوب هما لي فيديو اللي فيهم السبات وفيهم المعيور وفيهم الشتم وفيهم والبنادم والله كيوصل حتى الملك ما بقاش كيخاف. بنادم ما بقاش كيخاف، كيهضر هذا شركه. شوف الملك الله يسهل عليه، الله يسهل عليه. شي كل ما كانش هو، كل ما كنتيش انت هنا. شي دابا حيت نتوما كلكو فوا راه بنادم خصو يشوف واقع. راه شي فاش كتمشي لكوت ديفوار، كتمشي لذوك البلايص، ولا كتمشي للسينغال، راه الناس ناشطين وعايشين بوالو. فهمتي؟ وناشطين. حتى حنا بلادنا الوحيد لان هاد المشاكل ديال النقير وكل شيء والسبان والمعيور. واش اذا انا الميساج ديالي اليوم الا كنا غنبويكوتيو شي حاجه، بويكوتيو راسنا. نبويكوتي راسي، ما نبقاش اخويا نسب، ما نبقاش نعاير، ما نبقاش نشتم، نوصيه للمزيان، ندير المزيان، نبويكوتي راسي انا الاول، نحسن نيتي. يعني كاين شي بويكوت خصو يدير في المغرب ديال قلة النية، ديال النصب، ديال الشتم، ديال الحقره. وي هذا البويكوت خصو يدار، متفقين عليه. والبويكوت خصو يبدا براسنا. فهمتي؟ دونك انا هذا الميساج اللي وصلته لكم اليوم سي جوست الله يرضي عليكم، وصيو على الخير، وصيو على الخير بالتباركه. لي فيديو كاملين السبان والمعيور. واش بدا هذاك اللي كيهضر؟ عطيني حل اخويا، عطيني حل. يشد بهذاك وهذاك ويشد في هذاك، عطيونا حلول، عطيونا حلول. فهمتي؟ ما الغوات والسبان والنبيح راه كلشي كيعرف يديرو. راه اللي صعيب هي تعطيه حل وتوصي على الخير. ما راه كلشي كيعرف يغوت وينبح ويدير. حتى حنا طلع لنا الدم، ولكن راه ثاني كيغوت وينبح، ولكن راه كنقادو الشغل.
Merci beaucoup. تناول شي فيديو اخرى ان شاء الله. ميرسي.